السلام عليكم أصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم طيبين. أصدقائي، وأخيرا نزلت المفاجأة المرتقبة. البارحة الساعة 1:42 صرح الأستاذ عادل علي مدير تطبيق سنتات أنه راح يتم إطلاق عدادات لكافة المستخدمين بالتقسيط المريح وبدون أي ضمان. يعني هذا الحكي بالنسبة لأصحاب العدادات اللي عندهم عدادات سابقة بالبرنامج، يعني اللي عنده عداد 10,000 ويريد يطوره راح يقدر يشتري عداد بالأقساط بدون أي ضمان. أما بالنسبة للمستخدمين الجدد، ركز وياي، أما بالنسبة للمستخدمين الجدد اللي ما عندهم عداد راح يقدر ياخذ عداد بالأقساط، لكن الضمان اللي يدفعه لازم يدفع قسط أول شهر، يعني الشهر الأول لازم تدفع القسط مالته حتى تقدر تشتري عداد. يعني إذا تاخذ عداد سعره 50,000 نقطة لازم تدفع القسط الأول اللي هو عبارة عن 10,000 نقطة أو أكثر أو أقل. يعني المستخدم الجديد اللي راح يشتري عداد لازم يدفع القسط الأول، أما المستخدم القديم اللي عنده عداد داخل البرنامج راح يقدر يشتري عداد بدون ما يدفع أي قسط، القسط راح يدفعه بعد الشهر الأول. هاي بالنسبة للعدادات وتوضيح بسيط للعدادات. الخدمة راح يتم إطلاقها يدويا كتجربة لمعرفة نقاط القوة والضعف، وسوف يتم اعتمادها في النسخة القادمة كإضافة رسمية. الخدمة هاي المفاجأة هاي راح تشمل جميع المستخدمين من أصحاب العدادات وأصحاب الدخل المحدود أو الأشخاص الذين لا يمتلكون عدادات. مبدئيا سيتم إطلاق الخدمة التجريبية على عداد 10,000، يعني حاليا تقدر تشتري عداد 10,000 نقطة فقط، ومدة التسديد راح تكون لمدة سنة واحدة. كما سيتم نشر جدول خاص بقيمة العدادات والسعر الإجمالي والدفعات الشهرية. يعني حاليا راح يطلقون عداد 10,000 تقدر تشتريه بالأقساط، مدة التسديد مالته لمدة سنة واحدة، وبالتحديث القادم راح يتم نشر جدول خاص بقيمة العداد، يعني عداد 15 هل قد السعر مالته، هل قد الدفعات مالته الشهرية، هل قد مدة التسديد. هاي بالنسبة للمفاجأة اللي الكل كان منتظرها، والبارحة الأستاذ عادل هو اللي صرح بهذا التصريح مثل ما تشوفون على قناتهم الرسمية. أصدقائي اللي ما عندهم عدادات واللي جامعين جواهر فقط، تدخل على كلمة شراء، تدخل بعدها على كلمة متجر، بعدها وين تدخل على منتجات بالمجوهرات. هنا راح يظهر لك عدة منتجات تقدر تشتريها فقط بجواهر مثل ما تشوفون. هاي ال LED هذا سعره 400,000 نقطة، هذا الكفر مال ايفون 13 او 14 او 15 اعتقد تقدر تشتريه ب300,000 نقطة. عندك هاي الساعة، ساعة الترا تقدر تشتريها ب380,000 نقطة. وهاي اذا عندك مجوهرات تحب تستخدمها وتشتري شغلات من هذا التطبيق مثل ما تشوفون تقدر تشتري كل هاي الشغلات فقط بجواهر مو بنقاط، والتوصيل مجاني لجميع محافظات العراق. فاللي عنده مجوهرات يحب يستخدمهن يقدر يدخل هنا ويشتري هاي بالمجوهرات، يشتري هاي المنتجات. أما الميزة الأخيرة اللي ضافوها بالتحديث هذا ميزة توثيق الحساب، إنه لازم توثق الحساب مالتك بالاسم الكامل، باللقب، تختار نوع الجنس ذكر أو أنثى، تختار العنوان السكن، وبالأخير تضيف كلمة سر. هاي كلمة السر تختلف عن كلمة السر اللي سويتها عندما أنشأت الحساب. هاي كلمة السر راح تستخدمها من تريد تحول النقاط من حساب إلى حساب آخر، أو من تريد تسحب الأرباح مالتك راح يطلب منك إنه تكتب كلمة سر. فهاي كلمة السر كلش مهمة وضرورية إنه لازم توثق الحساب مالتك بيها، حتى لا سامح الله إذا حسابك تعرض للاختراق أو أحد قدر يسرق الحساب مالتك وراد يحول النقاط مالتك أو يسحب الأرباح مالتك راح يطلب منه يدخل كلمة سر، وهاي كلمة السر ما حد راح يعرفها بس أنت، فضروري إنه تكتبها وتوثق الحساب مالتك بيها وتحفظها حتى تستخدمها من تريد تحول نقاط أو تسحب الأرباح. فمثل ما تشوفون أصدقائي البارحة نزلت لكم طريقة توثيق الحساب والفائدة من التوثيق. إذا تحبون تشوفون هذا الفيديو تدخلون على قناتنا قناة ريمو، تدخلون على الفيديوهات راح يظهر لكم هذا الفيديو، ما هي فائدة توثيق حساب سنتات، تفاصيل مهمة داخل الفيديو، لازم تشاهد الفيديو من البداية للنهاية حتى ما تصير عندك أي أخطاء. وأي سؤال أو استفسار اكتبوا لي بالتعليقات وراح أجاوب على الكل. لا تنسون تضغطون زر ال like حتى يوصل هذا الفيديو لأكبر عدد من الناس. أشوفكم بفيديو جاي، مع ألف سلامة.